السلام عليكم خي انوار، جينا عندك من برشلونه، بغينا نشوفوا هادشي واش حقيقي. تحية الناس ديال برشلونه. بعد اول حاجة بعد الخوت، هاد السيدة النعس والناس برشلونه يسمحوا لي، ما يرجعش عندكم هاد السيد. والحاجة الثانيه، passeport ديالو مشى، الفيزا ديالو مشات، صافي. قلب جيهك ما جبرش الفيزا، قلب جهة دخل دخل الشك هو الخوت. انوار، غادي نقدم واحد الحفل غادي يكون في مدينة برشلونة ان شاء الله. برشلونة إن شاء الله. غادي يكون واحد الحفل كبير وغادي تكون انت حاضر معنا ان شاء الله. ان شاء الله، مرحبا الناس ديال برشلونه، كنضرب لكم موعد ان شاء الله، غادي يكون حفل كبير وحتى العرض ما تشوفوش هاد العروض اللي كنعملوه في المغرب، شي عروض يكونوا كبار ان شاء الله. تحياتي. ولكن هذا اول واحد غادي نعسو، ما يمشي لتما، هذا اول واحد غادي نعسو. والتحيه الناس ديال برشلونه. عندي شي متابعين تما ولا لا؟ لا، ضروري. كاين متابعين برشلونه؟ كثير، كاين بالكثير. سلم لي عليهم. الله يبارك فيك، الله يحفظك. شوف خي انوار، نص برشلونة كيقول هادشي حقيقي والنص برشلونة كيقول هادشي راه غير الشعوذه. الشعوذه، اعوذ بالله. هاد الناس شنو كتقول لنا خي حتى برشلونه، حنا قلنا في المغرب، حتى برشلونة عندهم هادشي هذا. كاين الناس اللي كتقول يعني هادشي راه شعوذه، كاين اللي كيقول راه هادشي بصح. هادشي بصح. كتقول لهم؟ شوف، في الخاتمة ديال الفيديو راه نعمل لك هادشي على المباشر، يكونوا لعبات على المباشر وما غادي يحكموا الخوت. الناس ديال برشلونه، انا كنخاطبكم كنقول لكم غادي نعمل له فيديوهات لعبات على المباشر، ديك اللعبات اللي كتشوفوهم هنا غادي تشوفوهم مباشر برشلونه، المباشر ديال برشلونه، وانتم تحكموا بلا ما نقول لك انا سحر ولا خفه، صافي. اللي كاين.